السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سيادنا. فيديو جديد ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم دونك غادي نصلحوا فيه البارابول. دونك عندي واحد جوج ديال الطباسل التفصيل، راه هو هذا الكبير وهذا شاد به النيسات. هذا التفصيل هذا كنت ركبته غير ريسامون، ولكن مع الشتاء ماشي ريسامون، فيه دابا تقريبا واحد العام، ولكن مع الشتاء اشنو طرا عندك هاد اليد هادي كيف كتشوفوا مع هاد الثنيه هادي كتكون فيها واحد البلاصه كيف بحال هادي مثلا كتكون محفره مبوقه. دونك هاد البلاصه كتجمع الماء، فاش كتصب الشتا كتبقى مجموعه هنايا لان فيها واحد الشكل كيفاش محفور واحد شويه، وبالتالي الماء تيتجمع هنا وصدات. فكيف كتشوفوا ها هي هنا صدات، ولات اليد اللي كتشد الراس ولات كتلعب كلها راه فيكسي هنا دابا بالقراصه، اما في الواقع راه يعني كتحرك كلها. نتوما شوفوا بالتالي راه ما يعني غادي تهرس وغطا غادي تهرس. دونك جيت اليوم باش نبدلها، فمشيت سبحان الله العظيم عندي تفصيل صفر كيف كتشوفوا. مشيت قلبت يعني في السوق ديال المثلثيات، خصني ان شاء الله شي نهار ندير شي فيديو نصور، واخا سي ريسكيت ما باش تصور بالبورطابل ولا بالكاميرا، حيت موقع شويه ماشي يعني زعما حي شعبي بزاف، و يعني ما يعني معروف بانتشار الجريمه. دونك ناخذوا لو ريسك ان شاء الله نصور لكم شي فيديو تم. دونك خديت هاد اليد هادي من سوق المثلثيات، بلاصه ما ناخذ التفصيل كله. التفصيل عندي مزيان، السيبورا ديالو حتى هي باقا جديده ما فيهاش مشكل. المشكل الوحيد اللي كاين هي هاد العصا انا خديتها، غادي تبغوا تسولوني على الثمن ديالها، غادي نقول لكم الثمن زعما غادي يصدمكم. 4 دراهم 4 دراهم باش خديتها، هي جديده جديده جديده. وسبحان الله العظيم من باب الصدف انها كتهز نفس اللون ديال التفصيل، يعني عاد انت الصفر مع الصفر. دونك ان شاء الله غادي نبداو. انا قيستها يعني لي ديمونسيون ديالها فاش حطيتها تقريبا حدا اختها هي نيت غير هي. هاد التقابي هادو اللي كاينين هنايا ديال لا فيكساسيون، هنا كاينين جوج ديال التقابي اللي تيشدوا ديكالي ان تي بو. خصني ندير تقبه وحده هنا وحده هنا باش نطيحها معها، وفي نفس الوقت هاد التقابي اللي كيشدوا هاد التقابي كاين وحده هنا وحده هنا الفوقانيه راه مزيانه. التقابي اللي كيشدوا التفصيل هادي خصني نعاود ليها تقبه وحده اخرى باش نقدر نادابتيها مع التفصيل ديالي. دونك غادي نديمونتي بعدا هادو، غنديمونتيهم ان شاء الله عاد باش غادي نشوفوا كيفاش غادي نحاولوا نادابتيو هاد اليد هادي اللي كتشد الراس ديال التفصيل مع السيبور. اول حاجه غنحيد هاد البولونات اللي شادين التفصيل، السيرو ديال 10. دونك كاين هذا وكاين هذا التحتاني، ها هو شدينا لتحت كاين جوج. قبل ما نحل هادو كلهم كومبليتمون غادي نحل التفصيل كله نحيدو. دونك عندنا جوج بولونات ديال 10، خليه محمر. هاد الثاني بيان سور راه الرجلات كله غادي يتبدل، يعني باش تعاود عاوتاني تقاد التفصيل راه كله غادي يتبدل. نشدو هكا باش ميطيحش. نزر البولونات ديالي جوج، الاول والثاني. فوالا هكا هو عندنا دابا لاكسي التفصيل نقدرو نحلو فاسيلمون. وخياط هذا كيف كتشوفوا سيادنا انتم هنايا. تقريبا العبار هو هذاك، يعني بريسك زعما هذا بحالو ما كاينش الفرق كبير. هانتوما الا حطيتو على بعضياتهم دونك كيبقى غير هاد التقابي هادو خصهم يكونوا طيحوا مع بعضياتهم. دونك هنا كيف كتشوفوا كاين ديكالاج. دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نستغل هاد التقبه، غادي نعتبرها هي هادي، وهادي نعتبرها هي هادي، وهادي غتبقى عندي الشريطه. دونك غادي نزيد هادي اللي غادي نزيدها الفوق، هادي غنزيدها هي اختها نزيدها هنايا. وعندي هنايا اللي كيشدوا التفصيل هادي مع هادي راه طايحه، واخا كتبان لكم ان بو ديكالي راه ماشي مشكل، راه غير ما حطهمش مقادين. دونك وهذه اللي غادي نصوب، هذه غنصوب حتى هي كتشد التفصيل. دونك خاصني وحده هنا نتقبها هنايا من هاد الجهه وتخرج حتى لهنا، ياك غتقبها من هنا وتخرج حتى لهنا، وهذه حتى هي نصوب لها اختها نتقبها من هنا وتخرج الجهه الاخرى. دونك الساعه ممكن نستعملها نتوما باش تشوفوا كيفاش ولات، يعني هانتوما تنحاكلات كلها. يعني هانتوما نحيد لكم الصباغه شوف. دونك هاد التقعر هذا اللي كاين هنايا ها هو شي، شوفوا كيفاش دايره من هنا. هاد التقعر هذا كيخلي الماء كيتجمع. شايف فاش كيتنيو هاد الباره هادي فهمتي هاد الثنيه كتكري واحد التقعر هنايا. هاد التقعر كيجمع الماء، وهذاك الماء كيبقى كياكل في الحديد
حتى كتولي في هذا ليطا، وهاك الساعه كيولي اقل هبه ريح، يعني غير شويه ديال البرد شويه ديال البرد كيتحرك التفصيل وكتمشي لك الشاشه، يعني ما كتبقاش تشوف حتى شي حاجه في التلفازه. داكوغ دونك الحمد لله هو المشكل دابا عرفنا فين كاين، وغادي نقادو ان شاء الله جيكو بيرسوز غادي نتقابل هنايا ونركبوا هادشي ان شاء الله وتشوفوا النتيجه باذن الله. انا دابا شنو غادي نديرو، حيت هنا عنده واحد الفيكساسيون كي كتشوفوا هذا البالون هذا عنده هنا كاري باش كيدخل في هذا المربع، يعني فاش كيدخل من هنايا ما كيبقاش يدور. هذا الشكل الهيئه اللي على شكل مربع كتخلي ان هذه البلاصه كتدخل هنا وما كيبقاش كيدور تيلعب. دونك باش حيت هنا ما عندوش كيفاش تشدو بساروت واحده اخرى، دونك حتى حنا غادي نحاولوا نرجعوا على شكل كاري، واخا من جهه وحده والجهه الاخرى غادي نديروا فيها البالون. ها هو الثقب اللي درنا الاولاني ها هو خارج من هنايا، وهذا هو الثاني ها هو خارج من هنا. دابا كيبقى لنا غير نركبوا التفصيل ديالنا ونتوكلوا على الله. دونك غادي ناخذ هذه البياسه هذه اللي كتمنع الماء باش يدخل لداخل ونركبوها هنايا، دونك حيدتها من القديم ونركبها في هذا الجديد. داكوغ دونك سيدنا باش ما نعاودوش نطيحوا في نفس المشكل غادي نغلفوا هاد لابارتي هادي، غادي نغلفوها كلها بسكوتش، واخا غيدوز عليه الماء ماشي مشكل. دونك قبل ما نركبوه نحاولوا نغطيو هاد لابارتي كلها. كيف كتشوف هنا كاين تقعر ماشي بحال الاخر، ولكن باش نتفاداو نطيحوا في نفس المشكل ما فيها باس، يعني ما غادي نخسروا والو. نضغطوا السكوتش ديالنا باش يشد مع بعضياتو، روحنا كاع نعاودوها جوج مرات غير تنفوتوا هاد البلاصه اللي فيها هاد التقعر هذا، ديك الساعه نقدروا نتخليو السكوتش. دونك كيف كتشوفوا راه غادي نعاود نرجع ندورها واحده اخرى تكون مخالفه هكا. السكوتش راه داير غير 5 دراهم، ولكن راه غادي يعفيكم من انكم ديمونطيو عاوتاني البارابول ديالكم مره اخرى. دونك اللهم نخسروا 5 دراهم في السكوتش، ولا نعاودو فهمتي دوز واحد العام عاوتاني تلقى راسك عاوتاني كديمونطي في البارابول ديالك من الاول. دونك هادشي كيكفي، وهنايا تضغطوا على هاد البلاصه هادي شويه. دابا حتى الشتا الا صبات كتنزل ما تبقاش مجموعه هنايا، يعني غادي تنزل ديال الدوم وميم طون راه ما كتعيش الحديد. دابا هادشي ممكن اننا نرجعوا هاد الحديد هادي والتبصيل. فباش تعرفوا بلي راه زعما هاد الثقب اللي درنا هنايا درنا في المكان المناسب. ها انتم كيف كتشوفوا هنا خلى لي نفس المسافه تقريبا اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا وهي اللي كاينه لتحت. داكوغ دونك الا جاب الله كان ديكالي هنا عرفوا بلي راه ما حطيناش الثقبه ديالنا في السونتر، يعني الثقب اللي درنا هنا راه ما حطيناش في المركز، يعني في نفس المسافه في المنتصف ديال هذه القطعه هذه. بالتالي الحمد لله راه مزيان. دونك دابا تيبقى لينا غير نمونطيو، ومن بعد غادي نقدروا نركبوا بلاستيك اللي كتشد لينا الراس. هي هادي اللي كتشد بسيرو ديال العشرة. نركبو التبصيل ديالنا في المكان الاول والراس ديالنا هنا كحل هو اللي كاين هنا.
انا كنركبوا الخيوطه عندي، حيت هذا الراس فيه جوج ديال الخيوطه، عندي جوج ديال الفازات. داكوغ، نحطو هنا تنحطو عليه البياسه ديالو هادي. عندنا جوج برونات صغار، اول والثاني والثاني. سي بون، دابا كيبقى لنا ريكلاج ديال التفصيل، نريكلو ونزيرو. دونك سي حنا ركبنا التفصيل ديالنا، بدلنا هاد لابارتي هادي ها هي. دونك كيف كتشوفوا هو السكوتش هذا غادي يحمي يعني هاد الجعبه هادي ولا هاد البره غادي يحميها، هاد لامونش يحميها من الماء. دونك الماء ما يبقاش يتجمع هنا، وبالتالي الراس ما يبقاش يلعب. كيف كتشوفوا هو دابا ثابت، يعني فهمتي الا تحرك تيتحرك التفصيل كله. كما كيف عارفين مع هاد الشتا هادي، يعني اغلبيه ديال البارابولات تيطرح لهم هاد المشكل هذا. دونك هذه طريقه فهمتي باش تفاداو، فهمتي تصدى لكم حديده الا نفعتكم. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وتضغطوا على جرس الاعجاب وشي كومونتير زوين بحالكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.